رمضان جانا اهلا رمضان. طبعا ملناش دعوه بالصوت، ويعني انا اسفه جدا على الصوت البشع ده، بس قبل ما نكمل كلامنا مع بعض هنروح نشيل الانوار دي عشان ما يتكهربش. ازيكم يا احلى اخوات وعيله في الدنيا وفي حياتي كلها؟ كل سنه وانتم طيبين وبعود يا رب الايام كلها بخير. وان شاء الله ان شاء الله رمضان ده يبقى شهر، هو كده كده رمضان شهر البركه والخير، بس ان شاء الله ان شاء الله يكون شهر كريم وكله رزق وبركه كده على البيوت كلها. وعقبال يا رب كل شهر رمضان من سنه جديده واحنا في حياتنا الناس اللي بنحبهم، ويكون معانا يعني كل الناس اللي احنا محتاجينهم في حياتنا يكونوا حوالينا. ده اول رمضان لينا مع بعض كعيله على القناه، وان شاء الله ان شاء الله كل رمضان مع بعض ويكون في حاجات جديده وحاجات مختلفه زي اللي انتوا شايفينه زي كده. بصوا معيشاكم اجواء رمضان كلها، احنا لسه ما فرشناش بس انا قلت ايه اوريكم نبذه كده بسيطه عن بقى ايه اكبر مشتريات رمضان. كنت متشوقه جدا جدا للفيديو ده، خصوصا بقى وانا كده ايه كنت عماله اجمع في الزينه وفي الانوار وفي الحاجات الحلوه دي كلها. وبصراحه ما صدقت بقى ان انا كنت خلاص الحمد لله خلصت، رغم ان كل ما امشي في الشارع الاقي حاجات حلوه جدا. بصراحه رمضان السنه دي الزينه والحاجه بتاعته حلوه جدا وبتزغلل العين. فهنشوف مع بعض بقى ايه بقى المشتريات اللي انا جبتها لزينه رمضان، وهنفرش بقى الشقه بتاعتنا بايه وهخلي شكلها عامله ازاي. وان شاء الله بقى في فيديو تاني مخصوص للشقه بقى بعد ما هنفرش فيها كل حاجه رمضان مع بعض. الفانوس الصغنون اللي انا عارفه ممكن يكون محيركم من ساعه ما بدات ده اللي هنختم بيه، وهقول لكم خليه كده وهقول لكم بقى نختم بيه في الاخر ليه. ماشي. تعالوا بقى كده مع بعض، فضلوا نفسكم وفضلوا دماغكم عشان تشوفوا المشتريات، عشان لو في حاجه نسيتوا تجيبوها من الحاجات الجديده تلحقوا تجيبوها. اول حاجه وهنبدا بيها عشان ايه نخف الانوار دي، انا خايفه اتكهرب، هي فرع بقى النور ده اللي ظهرت لكم بيه في البدايه خالص. بصوا مبدئيا كده انتوا شايفين اللون، عارفين اللون اللي هو العنابي الخفيف ده، حلو قوي بصراحه عجبني جدا. ده طوله 9 متر، تمام. يعني طويل جدا، يعني يكفي حيطه داير ما يدور كده. لونه بصراحه عجبني قوي، كان فيه احمر كان فيه اخضر كان فيه لون اللي هو زي اللي ورايا ده كده، وكان فيه لون اللي هو الابيض العادي، بس انا حبيت بقى اللون ده عشان انا كان عندي اللون ده. يعني اللي ورايا ده قديم، ده اللي لسه جايباه جديد، وده بقى كان عامل 40 جنيه. 9 متر وكان عامل 40 جنيه. اللي ورايا ده اكتر من 9 متر وكنت جايباه تقريبا 25 30 حاجه زي كده، بس بقاله سنتين تقريبا يعني. فده بصراحه عجبني جدا. وبصوا بقى احلى حاجه فيه، استنى اوريكم. في زي زرار تحكم كده، بصوا في زي زرار تحكم كده. بصوا بقى بيخليه يعمل ايه كده، اللي هو بيشتغل الوان كتير ورا بعض كده، اللي هو بينور واحده ويطفي واحده، او كده بقى اللي هو يشتغل وبتلاقيه بيبطئ اللون مع نفسه واحده واحده. شايفين بدأ يطفي ازاي؟ وكده بقى اللي هو يشتغل سريع قوي قوي، كده يشتغل مره وبيطفي مره كده يعني. ده بيبقى زي علبه كده، دي بقى تقدري تتحكمي منها في الموضوع ده يعني. تاني حاجه وهي بقى الكسترات الاموره دي. طبعا هو المفروض ان انا ابدا لكم بالمفارش بقى والحاجات دي، بس انا بصراحه يعني قلت ابدا بالحاجات الجديده بقى والديكورات اللي طالعه دي، بعد كده يعني ننهي بالمفارش. بصوا اهو، ده بيبقى يعني كوستر كده عباره عن، استنى هوريكم. بصوا بيبقى زي كده، دي قطع الخشب دي اهو، تمام. بيبقى فيها بقى الاتنين دول كده عشان يتحط هنا كوبايتين، او ممكن مثلا او كوبايه وهنا مثلا جنبها حاجه حلوه الكلام ده. ودي بقى بتبقى هنا كده في الحته اللي معموله دي اهو كده اهو. بصوا بقى يا لهوي، بص الفيديو ده مشتريات تافهه. بص والله العظيم حلوه جدا وشيك جدا على فكره. ممكن ما يستخدموهاش كان انتوا تشربوا فيها حاجه، ممكن تحطوها في المطبخ ديكور لازايز الخل والزيت، او ممكن تحطوها مثلا لحاجتين التوابل اللي هو ملح وفلفل اسود مثلا كده. بصوا حلوه قوي. عليها بقى اللي هي ايه بوجي وطمطم اهو، استنوا كده اهو بوجي وطمطم. بصوا بقى مكتوب عليها ايه، تمام. ده كده بقى ايه اول شكل. والشكل التاني اللي هو بتاع بكار بقى ده اهو. ودي بقى الواحده كانت ب14 جنيه يعني 15 جنيه. حلوه والخشب بتاعها ناشف كده وحلو. ماشي. اللي بعده
هنبطل كسترات اكيد؟ لا يعني اصل احنا ما شاء الله هنقطع الشوربه قوي في رمضان. يعني الواحد بيفطر وبعد كده بيفضل نايم منتخ ما بيقدرش يقوم، نروح جايبين كسترات بقى تانية، نجيب بوجي، نجيب فنانيس، نجيب بكار. بصوا ده بقى بيبقى كستر كده، تحطيه بقى بعد ما انا بحط بتاع بدل الكيس. بعد ما نفطر بقى كده نروق على نفسنا بقى ونجيب الكستر الجميل ده ونروح حاطينه بقى كده ونحط بقى الحاجه اللي نشربها. بصوا شكلهم حلو قوي، التلاتة احلى من بعض اها. والتلاتة كانوا عاملين 9 جنيه، يعني توفير التوفير. 9 جنيه مش حاجه خالص. ماشي مش هنطول بقى في موضوع الكسترات، نخش في اللي بعده. اللي بعده بقى حاجه حلوه قوي قوي قوي. بصوا حطيتها فين. الاكياس اللي هي المخدات بقى الصغيره ديت. بصوا الشكل ده، ده اللي هو بقى فؤاد المهندس مع بوجي وطمطم، ومكتوب عليها بقى اهلا رمضان ورمضان كريم وفطوطه وبكار. بصوا عليها في كل الاشكال، وبصراحه الكيس اصلا شكله مبهج كده وفيه الوان كتير حلوه ويعني الوان فاتحه. وده الكيس التاني فيه بقى كل عيله اللي هي الفنانيس ديت اهو. البنوت الصغنونه دي بعشقها قوي. جبت 2. هقول لكم ليه بقى 2. ده الواحد كان ب16 جنيه. وعلى فكره يعني يا بنات الخامه بتاعته اللي هي الحلوه اللي هي الناعمه مش الخشنه، والحجم بتاعه حلو جدا، والكيس اصلا تحس ان البتاع اللي عليه فيها لمعه كده وان هو مطبوع حلو. الكيس مصروف عليه 16 جنيه، لازم احلل الفلوس اللي انا بدفعها. لا بس هي بجد البتاع خامته حلو. جبت 2 ليه بقى؟ عشان انا جايبه خدديات اللي هي الصغننه خالص دي، زي اللي انتوا شايفينها ورايا دي، زي دي كده كده. ويبقى في ورا كمان في شكل تاني، وفي بقى اشكال كتير. يعني في مثلا بصوا ابله فاهيتا العسوله، وفي بقى مش عارفه مين الراجل والست دول ايه علاقتهم في رمضان، بس اهو ماشي. في بقى اشكال كتير. في دي كده برضو موجود عليها مثلا زي واحد بتاع كنافه بتاع رسوس، مش عايزه اجيبها عشان ما بوظش الديكور. ودي زي دي بالظبط، زي اللي هي بكار وحسونه دي. واهم حاجه رشيده، استنوا نرجع دي مكانها عشان الديكور. ماشي. دي بقى كان سعرها 5 جنيه، بس دي بقى يا بنات كنت انا جايباها، يعني كانت ماما جايباها، مش عارفه ليه بتكلم بصفتي انا. كانت ماما جايباها السنه اللي فاتت، كانت الواحده ب5 جنيه. مش عارفه دلوقتي، انا بشوفهم برده السنه دي، بس مش عارفه بصراحه دلوقتي بقى سعرها عامل كام. بس بصراحه طريه جدا، هي من جوه فايبر، الفايبر اللي هو الطري قوي ده كده، يعني بصوا يعني مريحه كده في القعده وطريه مش تقيله، فاهمين؟ حلوه قوي. والواحده كانت ب5 جنيه. عشان كده جبنا كيسين بس خدادات اللي هي الكبيره دي، لان احنا اصلا في مساحه عندنا من الانتريه مش موجوده، ومش لازم نوضح الاسباب. ف جبنا كيسين بس كبار، وقلنا بقى الصغنانين دول بنوزعهم على بقيه الانتريه وكده. تمام. نخش بقى على المفروشات ولا نخش على الزينه؟ خلينا في المفروشات. اول حاجه في المفروشات وهي هنبدا بيها الطقم ده. الطقم ده بيبقى مفرش كبير كده، ومعاه هوريكم المفرش، بس اوريكم الاول الاكياس الصغيره بتاعته. ومعاه 3 يعني 3 اكياس صغيرين كده، مش اكياس مخده، هما مساند، 3 مساند كده صغيرين اهو. ده واحد، التاني، التالت. بيبقى عليه بقى الشغل اللي هو بتاع زي الخيمه الرمضانيه والكلام ده. المفرش الكبير بقى اهو، زي الصغيرين بالظبط، بس بصوا بقى مشغول كده من عند الحرف اهو. طويل بقى جدا كده يا بنات، وعريض اهو. يعني بصوا عرضه قد ايه، بصوا الطول بتاعه. بصراحه مش عارفه الطول بتاعه يعني 2 متر، يعني ممكن مثلا استنوا كده واحد يعني 2 متر وشويه، 2 متر وشويه. دول برضو كنا جايبينهم السنه اللي فاتت. السعر بصراحه مش متذكره قوي، بس هما في حدود ال100 وحاجه، مش عارفه 130 يعني حاجه زي كده، 130 140. هو مش اكتر من 150، لان هو الخامه بتاعته اللي هي التقيله ديت والناعمه. بصوا يعني الناس اللي بتفهم في الخامات هتفهم الخامه دي ايه. الخامه ناعمه كده، مش اللي هي خشنه. بتكون طريه كده معاكي في الفرش.
ومعاه بقى اللي هم التلات اكياس الصغيرين دول بصراحه حلوين جدا. وانا ما رضيتش ان انا اخلي ماما تجيب فرش غيرهم للانتريه، لان هم حلوين وبيدوا شكل الانتريه يعني جبار كده. ماشي، دول كده فرش الانتريه تمام. اللي بعده بقى ده المفرش ده، الخياميه بتاعت رمضان بقى اهو. ده برضو الخامه اللي هي الناعمه يا بنات. بصوا اصلا هي الحاجه بيبان ان هي يعني ناعمه ولا لا من الشكل بتاعها. في من دول خامات كده بتبقى ناشفه قوي، وبتبقى يعني لو في قاعده عليهم بيضايقوكي. بس دول بقى المفارش اللي هي بتاعت الترابيزات وان احنا نحطهم زي كفر كده على ظهر الكنبه، ظهر السرير، الديكور يعني اهو. بصوا ده شكله، لازم اخبي نفسي عشان تشوفوا اهو. شايفين؟ وبرده تقريبا مترين اهو كده واحد. لا يعني ده ممكن يجيله متر ونص، يعني ممكن يجيله متر ونص. العرض بتاعه برده حلو، العرض بتاعه متر، يعني تقريبا متر ونص في متر ونص. حلو جدا. برضو السعر بصراحه مش فاكره، الحاجات دي كلها كده كانت من السنه اللي فاتت، فدي ممكن تبقى عامله مثلا 45 50، ممكن اكتر ممكن اقل الله اعلم، لان الحاجات السنه دي سعرها غلي اكتر، فمش عارفه بصراحه. جايبين بقى واحد زي ده بالظبط كده، بس عليه بقى الرسومات اللي انتوا شايفينها دي اهو. هبعد كده شويه، اللي هي بقى بوجي وطمطم، بتاع كنافه، الجامع، بكار كده. يعني هو زيه بالظبط نفس الحجم، بس الفكره ان الاشكال مختلفه زي ما انتوا شايفينه كده تمام. من ضمن المفارش بقى جايبين المفارش اللي هي الصغيره دي للتلفزيون، للكمبيوتر، للغساله، التلاجة، الكلام ده اهو. هم صغننين كده. دول بقى جايبين منهم اتنين، ده والشكل التاني بتاعه اهو. برضو الخامه طريه بصوا اهو. برضو ده كان نفس الحجم التاني، بس احنا قاسمينه اتنين عشان نص للتلاجة ونص للغسالة. برضو سعر بصراحة مش فاكرة يا بنات، بس انتوا ممكن يعني لو حابين الشكل ممكن تاخدوه سكرين وتشوفوا بقى هو شكله يعني سعره السنة دي. اخر مفرش بقى اللي هو ده، اللي هو بيبقى شبه الرانر ده يا بنات، عارفينه اهو اهو زي الرانر كده. ده بقى بنحطه على الترابيزه اللي هي بناكل عليها، اللي هي السفره يعني. زي يعني احنا ما عندناش سفره، بس احنا عندنا ترابيزه بنستخدمها زي السفره اهو. ده زي الرانر بقى. برضه عليه انا حبيت قوي الحاجات الخياميه دي لان بصراحه حلوه جدا. ده كان 65 جنيه، مش عارفه يبقى عامل كام دلوقتي برضه. والرانر ده تقريبا متر، يعني طوله تقريبا متر وي انا فاشله بالقياس قوي. ماشي. اخر مفرشين بقى، اخر مفرشين. لا استنوا، مش اخر مفرشين، في حاجتين كمان. في دول اللي هما بتوع التلاجة من جوه، يعني اللي هو مفرش التلاجة من جوه اهو. بصوا ده شكله كده اهو. واحد اتنين اربع وحدات، يعني اربع رفوف اهو. الرسمه زي ما انتم شايفينها كده، اللي هي المشمع دي كانت عامله 25 جنيه اهو. هما الاربع اشكال، الاربع وحدات نفس الشكل. دي كانت عامله 25 جنيه. ودي بقى اللي هو بيبقى فيه الستيكر ده برضه، اللي هي بتاعت خياميه رمضان دي، بس عشان مش مفتوحه، اللي هي بتبقى فيها ورقه بتتشال بتتلزق. ده جايبينه عشان نحطه على الركن كده في الحيطه عندنا نلزقه يعني. دي كانت ب 35 جنيه. بصراحه مش عارفه كام متر. هي العرض بتاعها 45 سنتي والطول 3 متر، يعني ده يكفي 3 متر. كانت ب 35 جنيه. اخر مفرشين بقى، مش قلت لكم يعني اضخم فيديو مشتريات لرمضان؟ طول ما انا رايحه اشتري، طول ما انا جايه اشتري، غير اللي كان عندي قبل كده. دول بقى اخر مفرشين كده، اللي هما المشمع دول يا بنات. مش مشمع، اللي هو تحسوا ان هو، بصوا ده بنحطه لما بنيجي ناكل وانتوا تعرفوه بقى. مش هعرف افرده قوي لان هو كبير جدا، بس هو عليه بقى شغل رمضان برضو. بصوا اهو، بتاع كنافه بقى وعرسوس، وواحد ماسك فانوس ودنيا كده حلوه كتير. استنى افرده لكم كده. ده بنحطه بقى للاكل لما بيكون بقى عزومات بقى والكلام ده. بصوا ده بيتباع بالمتر، يعني ده بيتجاب بالمتر، بيتباع بالمتر. انت بقى تختاري بقى متر، مترين، 3 زي ما انت عايزاه. مكتوب عليه رمضان كريم. دول بقى جايبين منهم 2 اهو. واحد كبير وواحد صغير. بنحطهم بقى لما بنيجي ناكل
عندنا عزومات الكلام ده، لان برضو يبقى ايه يعني حاجه كده تبع رمضان والكلام ده، عشان الواحد نفسه تتفتح. هنخش بقى على الزينه عشان ننهي الفيديو الكبير قوي ده. بس ايه رايكم في الديكور، وايه رايكم بقى في النيو لوك بتاعي؟ قبل ما نخش في الزينه بقى يا بنات، عشان ايه يعني انا عارفه انتوا نسيتوا ان انتوا تعملوا لي لايك، نسيتوا ان انتوا تنزلوا كده تكتبوا لي كومنتات تقولوا لي رايكم في الفيديوهات ورايكم في الديكورات والزينه والحاجات دي والمشتريات والاسعار. وعايزه اقول شكرا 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 لكل حبايبي اللي عندي وكل عيلتي الجميله اللي مشرفاني. ولو في متابع جديد بيتفرج عليا دلوقتي، اتمنى ان انتوا ما تبقاش متابعين وتبقوا من ضمن عيلتي، وتنزلوا تعملوا لي كده اشتراك في القناه، واهم حاجه تفعلوا لي زرار الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد كده يوصل لكم وتخشوا تنوروني وتشرفوني فيه. يلا بقى نكمل المشتريات. انا نسيت الزينه. بصوا بقى الزينه، في اللي هم دول اللي هم المثلثات العاديين التقليديين جدا، بس حبيتهم برضه عشان شكل الخيمه اللي فيهم دول. دول تقريبا 5 متر، و5 متر ب8 جنيه. ده جايباهم ب8 جنيه. عمال يقع من تحت. بصوا شكلها حلو جدا، هي اصلا متلزقه في البتاع ده، والمثلث بتاعها كبير كده وحلو. يعني انتوا متخيلين ده انا متعلق هنا كده تحفه. انا هبهركم لما يعني نزين بقى البيت وكده بالحاجات دي. زي ما قلت لكم كان ب8 جنيه و5 متر. تمام. من ضمن الزينه بقى كمان الحاجات دي، الفوانيس دي اهي، ده كده، والهلال يعني اهو فانوس وهلال ونجمه. ماشي. هو الكيس بيبقى فيه تلات اشكال كده، وفي اللي مرسوم عليه فؤاد المهندس ده ونجمه تاني وهلال. هو كل كيس فيه فانوس نجمه هلال. ده بصراحه مش متذكره قوي سعره، بس هو كان في حدود 35 جنيه 30 جنيه حاجه زي كده. دول بقى بيجي معاهم، بصوا بيجي معاهم اللي هي الشرايط دي عشان تعلقوهم فيه، وتعلقوهم بقى هنا. عايزين تلزقوهم بشمع براحتكم، عايزين تعلقوهم باي حاجه تانية براحتكم. الحاجات التانية بقى اللي هي اللي هم اللي تحسوا ان هم كرتون كده شويه، اهو شكل الفانوس ده. بسنت، الكرتون بتاع بسنت ودياستي، يعني انا بعشق الشخصيات دي وبعشق الكرتون ده وبعشق العرايس بتاعتهم، بحبهم قوي. واللي هو الراجل ده بتاع اللي هو بتاع الاعلانات ده اهو. وشكل فانوس تاني براحتك، شكل فانوس تاني. دول مش عارفه كانوا عاملين 10 جنيه 10 جنيه تقريبا. وبرده هم فيهم الشريط ده. في بقى حاجات تانية زي كده بقى. دول دي كده لايق مع الجو. اللي هي الفوم دي، الحاجات الفوم. انا مش عاملاها على ايدي، انا مشتريها جاهزه. بصوا يعني، بصوا هو الكيس بيتجاب كده اهو، الكيس بيتجاب كده بيبقى معاه الشريط بتاعه اهو. بس هو بيبقى يعني اختصارا بقى للوقت بتاع الاكياس، هو بيبقى فيه الاشكال دي كده. هلال، بيبقى فيه هلال وفيه زي النجمه كده. في فانوس. وده الكيس برضو بيبقى عامل 7 جنيه او 10 جنيه، مش عارفه، ممكن يبقى واصل ل15 دلوقتي. بس هما اشكال بقى والوان كتير كده برضو. بس انا دول بحب الزقهم بمسدس الشمع على اي حاجه بقى كده، مثلا ترابيزه، دولاب، الحاجات اللي هي تبقى بعيدا عن الحيطه وكده. زي ما قلت لكم كان سعرهم 7 جنيه ونص ل 10 جنيه، ممكن يكونوا غاليين دلوقتي شويه. انتوا نسيتم الفانوس، قلت لكم بقى ده اللي هنختم بيه. بصوا بقى الفانوس ده، انا كنت عايزه بقى ايه اجيب حاجه لخطيبي، اشمعنى هو بيجيب لي وانا مش بجيب له. عايزه اجيب له حاجه صغنونه على قد كده. فيعني ايه، كنت ماشيه في الشارع بقى كده، لقيت فوانيس بقى وعليها اسامي كتير وبتاع وشكلها حلو. بصوا اهو صغنن قوي كده. رحت جبت واحد بقى عليه اسمه اهو. ويا رب يا رب ما يشوفش الفيديو ده لحد ما هو يجي ان شاء الله، عشان ما نحرقش المفاجاه يعني باذن الله. فده عجبني قوي بصراحه، وقلت اجيب له حاجه بسيطه كده يعلقها حتى في المفاتيح يفتكرني بيها. مش شرط اجيب له حاجه كبيره قوي يعني، انا قلت حاجه رمزيه كده مني يعني ابسطه وان انا فاكراه وكده. بس كده. حاسه ان انا ناسيه حاجه، ما وريتهالكوش. استنوا ارجع كده.
بعد ما خلصت لقيتني ناسيه ودول حاجات مهمه جدا، ان انتوا تجيبوا الدلايات عليها ايات قرآنية او ما شاء الله او لا حول ولا قوة الا بالله. حاجة حلوة قوي ان هي بتزيد البركة في البيت، وخصوصا في شهر رمضان وكده. الدلاية دي كانت عاملة 5 جنيه يا بنات، يعني ولا اي حاجة. ما تنسوش الحاجات المهمة دي والبسيطة دي، شكلهم حلو قوي. الحاجة كلها خلصت للأسف يعني. لو جبت حاجة جديدة هوريها لكم، او ممكن تشوفوها بقى لما اجي يعني اعلق بقى الزينه والكلام ده. بس حاجه بقى يعني نقطه مهمه نسيت اقولها لكم، الفرع اللي ورايا ده كده بيتركب فيه بقى، بصوا فوانيس صغننه كده، عشان بتخلي بقى ده كله ينور شكل الفوانيس كده اهو. ده موجود في اللي هو اللي ورايا ده، بس مش يعني التاني لا، اللي هو البين كده لا. اشكال هي فوانيس بس جاي منهم كتير بقى كده. بس بقى كده هي دي كانت كل مشترياتي بتاعت رمضان السنه دي. انا بصراحه منتظره رمضان يعني بفارغ الصبر، عشان اعلق الحاجه دي ونعيش في اجواء رمضان بقى، والصيام والعزومات والخروجات والكلام ده كله. فربنا يبلغنا كلنا رمضان على خير يا رب. الفيديو طول شويتين 3، بس بصراحه كنت حابه اشارككم الحاجه اللي انا جبتها كلها، وافرجكم. في ناس لسه مش عارفه ايه الحاجات الجديده اللي نزلت، في ناس مش عارفه تجيب حاجات ايه، تستخدمها ازاي، تغير اشكالها ازاي. الحاجه الواحده بيبقى ليها كذا استخدام يا جماعه، مش لازم تستخدموها زي ما هي مكتوب عليها او هم قالوا لكم. استخدموا الحاجه زي ما انتوا عايزين، انتوا عارفين شقتكم وتقسيمتها والحاجات اللي تليق عليها. استخدموا الحاجه اللي انتوا مرتاحين لها. فانا دي كلها كانت الحاجه اللي انا اشتريتها. اتمنى بقى ان يكون الفيديو عجبكم، والمشتريات بتاعتي عجبتكم، واللوك بتاعي عجبكم. واتمنى ان انتوا اصلا تكونوا بتحبوني وبتنتظروا الفيديوهات بتاعتي. وان شاء الله ان شاء الله اشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسوش ان انتوا تفرحوني وتشجعوني كده، يعني اتعبوا لي بس في اللايك والكومنت واشتراك لو انتوا لسه في حد جديد معايا في القناه وبيتفرج عليا. اتمنى ان هو يشرفني ويعمل لي اشتراك، زي ما انا كده بحب اتعب معاكم واوريكم الحاجات اللي انا بجيبها والمشتريات وكل الدنيا دي. توحشوني جدا. لحد الفيديو الجاي اشوفكم على خير. باي باي.